بين كل ال applications العالمية صار فيك تحضر البرامج القديمة والجديدة والبث المباشر على Apple TV. نزل application LBCI وخليها على طول معك. ولمشاهدينا بالعالم فيكن كمان تحضرونا بأمريكا عبر الاشتراك ب Dish or Sling، بكندا على MySat Go، وبأستراليا على MySat.